يي بدهن حلاقة. ام علي. نعم. بالشرف بالشرف، قومي نعمل غطسة بهالبحر، ليكي ما شاء الله البحر شو حلو. بحبوش ملح. ما لأنه مالح هيك بصير في بيناتنا بحر وملح. يا على شو مهضوم، يعني نخشة وخشة وبعمل نكت. بعطلك طعنة، أنا لو عندي جارة غيرك بنقبر وبجي معك على البحر. شو قلتي؟ مشي يا عمي مشي، أنا بعرفش بحبش البحر يا أختي، بحبوش، أنا ما بسبحش غير بالبركة. يي مع إنه السباحة بالبحر الأزرق أهم وأنظف وصحي أكتر بكتير. عينك تشوف ابن خالد ركيب أمواج نمرة 1، بشك هالفواشات الزرق بإيده وبيكبس، يقبر قلبي إن شاء الله. إن شاء الله يقبرك لأرتاح منك. أنا ما أصلاً أنا بحبش أتسبح فيه لأنه أزرق. لكن لشو بتجي على البحر؟ أنا بيجي كرمال الشمس، الشمس صفرة، شوفي ملا لون ليكي ذهبية وصفرة، بيجي بعمل براجيز أنا. يي ما بتخافي تطرقك الحمى اللي بدها تصلقك من ورا الشمس؟ أنا كتير بكرهها للشمس، من هيك أنا جايبة معي حماية الشمسية الزرقاء، بس بدي أحس إنها ضايقتني بطلقها بوشها هيك تحميني. أنت شو جو أنت جاية تعصبيني أنت يا عمي؟ انقبري بدك تتسبحي روحي اغطسي تسبحي، اقعدي هون. انقبري. انقبري. أنا قايمة هلا، بس وينك؟ أنا لهلوبة سباحة، أنا حورية في البحار. ديري بالك على أغراضي ها. ولا يهمك. يا الله. روحي الله معك، روحي الله يبعث لك شي قرش ياكلك ويبزقك. يا مشحرات، ام خالد عم تصرف، يا ام خالد عم تغرق، يا مشحرات عم تغرق، يا قوم ساعدها يا ام خالد، يا مشحرات، يا مشحرات الحقوني، لك شو عم تعملي؟ شو عم تعملي يا ام خالد؟ ام علي، لا شو عم تعملي؟ دخلي سراكي عم بعمل الفطة، شو بدي كون عم بعمل؟ عم بغرق، انزلي وطلعيني والله، ابني خالد بيموت إذا صار لي شيء. أنا بدي انزل طلعك، لك أنا عندي 30 ولد بيموتوا ورايا مشعر، يعني بعرف بسبح أنا بعرفش أسبح، أنا إذا نزلت لشالك بنغلق سوا. ام علي، أي شيء، شيء دولاب شمبريال، مهم تعي خلصيني والله حموت. يا مشحران أنا دوليب، وما لي دوليب يا عمي، شو هالشط نضيف هذا يا عمي، ولك كاس نايلون ما فيش هون يا عمي. ام علي اتصرفي. ولا يهمك، تولي بالك، لقيتها، تولي بالك، تولي بالك. ام خالد أنا جيت أنا، هدي لقلك، هدي لقلك، جبت لك الصاروخ، هدي، لا رح أعطيك إياه بالبوس بلكي طلع فيك. هدي. استغفر الله، أنا مستحيل مد إيدي على سلاحكم، والله هيك العيلة بتتبرأ مني، روح اتركيني موت. يبعث لك طعني بدك تموتي موتي، روحي موتي الإبرة. لا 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 يا ام علي، ام علي خلص، صاروخ صاروخ. هدي الصاروخ، هدي لشوف، هدي منيح، هدي منيح، تعي لشوف، وطعني. اسحبي طعني. اسحبي. بعطلك طعني. كل هالفوق شيت وما فشتي، بعطلك طعني. الحمد لله على السلامة يا ام خالد. الشيخ سعد، كنت متت أنا. شفتها؟ كل هالزراء ما نفعك، ولك بالعكس كان قتلك، ما نفعك إلا صاروخنا، ما بينفعكم غير صواريخنا، فيها شيء؟ لا ما فيها شيء. شبقتها.